السلام عليكم شباب، كنتمنى انكم تكونوا بخير في احسن حال. كيف ما كتشوفوا، هذا هو الفطور ديالي. عندي هنايا قهوة كحلة ما نشربهاش دابا، خصني تنكون واكل عاد نشربها. وعندي مقيله باينة فيها البيض والروز، ثلاثة البيضات كاملين، الروز 100 غرام. هذا هو الفطور ديالي. اللهم لك الحمد ولك الشكر على هذا اليوم الجميل. بالنسبة لل poids ديال اليوم، كيف العادة هو يطلع لكم هنايا. الحمد لله غادي مزيان، الخطه، فهمتي، كلشي كيتمشى في الخطة ديال الله سبحانه وتعالى. راه هو نهار الجمعه، ان شاء الله بحول الله غادي نحاول انه ناكل هادشي دغيا دغيا ونمشي نحاول ان شاء الله بحول الله نشدو صلاة الجمعة في الجامع. هادشي اللي كاين. شي نصيحة خفيفة ديال ندوزوها في النهار: استمر البطل، كمل. شو ماشي question ديال motivation، لا، غير كمل، فهمتي، كمل داكشي اللي كديرو، كمل، غادي تيسر واحد النهار، غادي تيسر داكشي اللي كديرو، غير كمل، واحد النهار غادي تيسر. اليوم، غدا، بعدو، واحد النهار غادي تيسر. كمل البطل. المهم الاصدقاء، اليوم عندي الحصة ديال ال quiz، نضربو quiz ون partager معكم داكشي كامل عاوتاني. الفيديو راه سالا. OK، عندي repas غادي ناكل هنايا: بطاطا، خيزو، قرعه، دجاج. غنمشيو نعسو فحالنا. السلام عليكم.